طالب محمد. لا الخيل خيلي ولا الفرسان فرساني، فات من اللوم عند اللوم أعياني. وهذه الخيل في ألوانها غمش، وفي عراقتها قد شك وجداني. والخيل إن لم تكن موحدة تعيش فريسة إذلالي وإذعاني. أين الفوارس للأقصى تحرره من كبتة الكفر من أعوان الشيطان؟ أين الفوارس للإيوان تكحمه؟ ففي فلسطين يعلو ألف إيواني. وأمطر الحطين قد سالت مدامعها، تجرجر القيد في ساحات سكاني.